عايزاكم لي النهاردة أغني أغاني. فخليني أروح على الأغاني اللي أنا هغنيها. نسيت. شكرا على المشترك. أغنية رقم 1: مش منجي دي خوخة، أنا شفتك كده وجاتلي دوخة، مليون بصة وعينكي مخطوفة، أنا من غيرك مقدرش أعيش. أغنية رقم 2: سكر محلي محطوط على كريمة، كعبك محلي والعود على القيمة، وتجيلي تلاقيني لسه بخيري، مش هتبقي لغيري، أيوة أنا غيري مفيش، بنت الجيران شغلانة عينيا، وانا في المكان في خلقة حواليا، مش عاوز حد ياخد باله من اللي انا فيه، شفت القمر سهر لياليا، وهموت عليكي رب العالم بيا، سيبي شباكك مفتوح ليه تقفلي بهوايا، انتي قاعدة معايا، عينيكي ليا مراية، يا جمال مراية العين. أغنية بقى رقم 3: صاحبتي صاحب شيطان، كل يومين اروح سكران، امي تبكي وابويا حيران، وانا مش شاغل دماغي، العجلة بدأت تدور، عركة في عركة بقيت مشهور، زيد زمن عم الفرفور، وبقيت شخص جاحد. أغنية رقم 4: ما بحبش الفقرا فيه، حتى لو راكبين فيراري، لما صاحب التقدير، حتى لو هركب اتاري الدنيا اتاري، مش حلوة زي اللي في بالي، مش كل نشوفه غالي، بس مش قدر بس غير اخواتي. أغنية رقم 5 تقريبا الأخيرة، صح؟ الأخيرة: اسكتي قلبي، ده انت اللي جايب لي نص اسكت يا قلبي، ده انت اللي جايب لي المصايب، بتعاشر ناس بيحطوك في المشاكل، ويا ريتك عارف اسفك، لانها قصيرة خلصت التلاتة ولا يهمك. انا كنت بغني زي اغنية، صح؟ مش مهمة بقى. فالاغنية بقى القصيرة هي دي، بس انا برضو بحب الاغنية دي، هتبقى اسكت يا قلبي. فهغني اغنية بس قصيرة. Let's go. على ايه تطبطبة ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، ببقى زي واحد جديد. على ايه تطبطبة ولو ما انتش بعيد، ضحكتك فيها كهربا، وببقى زي واحد جديد. مش حافظها قوي الصراحة يعني، بس ما يهمش. هو بس كده الفيديو خلص، اتمنى انكم تحطوا لايك وشير سبسكرايب، تقولي تحت في الكومنتات صوتي حلو ولا لا. بس باي. سنة قبل باي، معلش بقى صوتي انا تعبانة بقى وما اعرفش ايه، صحي بدري انا وبس كده. اتمنى الصوت يعجبكم وبس. سلام.